Zulf Laoun, salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. السجد نغلط نهضر évidemment في l'actualité يقلان إيوا لا كود ادنو غلف évidemment في الماتش دي جدون قال لا جياس كالك دونك كنت ثرات لايكي ما تابوني مع لاشين l'actualité même l'actualité l'information بوا ساكيني la plus importante c'est l'ouverture de la boutique لا جياس في النهار ايش حلو يا غيني نناد بلي سي اون بون شوز دورا il faut l'expansion il a كتخمم مدرجات il a كتخمم نظام كي تدنا في لي ديني لا كونستركسيون لي كات تيران نورمالمون كونسيدير راه ثني خدمان فغنولي اون ريال افونسي داخل نشغلني كافوار كات تيران دونطرينمون فوالا سونتر دو فورماسيون تفضل تفقد لي مويان لي جون باسكو ولا لي جوار يقلان لا ريزيرف لي طالون ولا خير لي جوار سعنا لي مويان اي سي بور سا يتفقد كان يونسين لي جوار يغلو تشوفوا توت اون ايكيب زمرض نبغى نولي اكني تلونسي لي ديغان لا بوتيك الكلوب اي تو اتلونسي ليدي اتكمل اتافونسي راجي اسكا دي ليدي تخدم ان سونتر دو فورماسيون اتنولي سور لو تيران اي سي اون بون شوز نكوني توجور نتسوتوني نقرض دوكي البروجي صح نتسوتوني ونكمل اتنسوتوني ليكيب لاجي اسكي تبريبارين تروح كوتونو تروح البناء باش تلعب الماتش لا فينال كونتر الرجاء 350 بلاص لي سيبورتور هذا وين ويكين كوني نعاون تيد nous venons déjà refuser l'accès les supporters de Guild d'ailleurs alors que nous avons les Coton Sport accepté نكش من les supporters nous avons مشيت programmer nous allons تعاوننا l'MGS voilà les autorités نعرف توجور لو تياتر بلي نكون لا جي اس كتنعاون مي سور لو تيران ونتولي تعاونن باسكو زعما داوين بوكو بلوس دو سيبورتور خاطر نزرب بلي لا جي اس كا ما 350 دقيقه كان يتزايرين فغادنيني لا دياسبورا ويدير لي نيفار كويت ايفان خيلي قلان دونك زعما داسن زعما نسعو 2000 تورون زراره لا كاف شحال يدف كان لي بلاص ريالمون لي زيكيب شحال يتزمرض هادشي عضل لي سيبورتور اشحال راه يخشمن غير لا فينال باش نزر راسك ريالمون لا جي اسكا زعما هادشي انكور بلوس دو سيبورتور تخدم بلوس دو بلاص اي لي سيبورتور نزرا بلي هذي لي ناذيلين وتسعون البوانسين ديال الماتش كايني تسعون مليح البوانسين ذا كان انتراجوم ادي ساكين لادفيرسير لا جي اسكا لا رجال لعبن للدرني ماتشين سافون لو ماتش كونتر لا جي اسكا لا رجال يلعب كونتر حسنية اكادير ان تروازيام ماتش نولث سور لاسبي فيزيك نغلط نهضر في لاسكا شويه مي ان تروازيام ماتش نولي لا كومبو سكي جو بونس سي لي روتاسيون مي فيو لي دو ديرني ديفيت باسكو لي دو ديرني ماتش ديال الخساره سنات الساكيس كان دخل لا روتاسيون واد خسران شامبيون نياتي داكني كونتر الوداد دي خسران يروح حسن شامبيون سي اوفيسيال بور موا كيني باسكو تولي غير الوداد تروح 8 بوين لي ماتش كي ديقيمن فا جيري لي ماتش اي دونك على رجاء جو بونس تخمم من روتاسيون وتخمم اف لا فوتبول انترناسيونال نوض نظرت ولا في الفوتبول انترناسيونال في لا كوب دوروب ايفيدامون ساكيني الماتش يقلهن مليح لا دومي فينال لورو غير الطليان لا كود الاسبان دو زيكيب ماتش يقعرنا تغرط يقعرنا دينيض بلي ليكيب اكي صافا طنا ماتش هادي يسعو لانتونسيتي يسعو للريتم يسعو كلش ذا الماتش راه غيجنن بغات نوالي ان ليجير افونتاج الطليان ايفيدامون باسكو الطليان ils ont prouvé que l'Uruguay c'est vraiment la meilleure équipe sur tous les plans mais l'Espagne d'Antique ça a des problèmes نزرا l'Espagne مشي خسران مشي عندنا الدوزيام تور ولا كونتر لا سويس ولا كونتر لا كرواسي دونك سي اون ايكيب ترى سوربرونونت l'Espagne اون ايكيب ترى سوربرونونت يسوها من مليح ستا ماتش راه غيجن اثنوري يجمر ديبريفي نزرا مي اون فا ايسيي دو ديبريفي جكا ايفيدامون لو ماتش غيني لا كوبا امريكا بريزيل قادنا لا فينال ساكيني لا دوزيام دومي فينال غير الارجنتين لا كولومبي نورمالمون الارجنتين تخدم البولو نبغى نولي ميسي نيمار اون فينال ميسي سانسور نياج لا كوبا امريكا يجي لي كورفرون لي سي اكسبسيونيل ذا شو يخدم ليونيل ميسي 34 فوالا ان جوار دو تشوالنا لا باسكو ماشي سي با اون كيستيون دو ستاتيستيك مي سي اون كيستيون باش يخدم
دخل للستاد. عندنا وثورة عندنا نهضر في ليكيبنا الرجاء وعندنا نهضر في لي 11 تستخدم ليكيبنا الرجاء اللي ماتش كي نقولها هو ناف باللي ليكيب كينا الرجاء يني وندني وخذي منا راه كل روتاسيون الي ماتش دو شامبيونا نكون نخدم اون سيرتان روتاسيون كونتر ليكيب الصوره مثل نخدم منا اوكين روتاسيون لعب نسلي دو 11 إيغلان لي دو 11 غيني سي براسك لي ميم جوار دونك رحيمي يلعب لي دو ماتش لا ديفونس تبدي لها اي سي سا لو بوين ينزمر في نزمر كي نكوني سي لا فاتيغ ان ولثن فيزيكمون تطفنا راه لو ريتم ما لونغوك تطفنا راه لو ريتم اي فيزيكمون تصوبون ابارتير دو دقيقه 76 اصوبن دونك اسكو لو بوين غيني ساكن كونتر حسنيه اكادير ماكش ماكش لو ميم 11 ça va être difficile je pense خاطر l'aspect physique ذا l'aspect كوم زوارو ناد بلي لا l'aspect mental مي لا l'aspect physique هذه تسكي مليح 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 ذي الماتش كي كونتر الرجاء نزرب ليها l'aspect physique اللي جوارنا الرجاعيين اسكو هذه زميرنا تطفن لو ريتم يكوتونو ça va être très très compliqué nous c'est donc l'aspect qui nous نزرب لي ستام افونتاج انه نكوني ايفيدامون ما نهضر في الرجاء لين كراي دينين تمد ياسن اكثر بين قلقاسنا نموت نو مي ما نولي ليفيكتيف كنا نقرب لا رياليتي نتي اوبجيكتيف ما نولي ليفيكتيف نسن تاعنا ليفيكتيف دو ليغ دي شامبيون سي اون ايكيب ناناتيد سيتي بريفي تلعب لا ليغ دي شامبيون ماشي تي با بريفي تلعب مثلا في لاكاف نزرب بلا تصاوبون فينال دونك الرجاء نزرب بلا دي نون فينال سيتي لي فافوري اي لي فوالا لو فافوري ابسولو دو الرجاء مي ما رد نهضر في لي بوين فابل نهضر في لا ديفونس مي ما رد نهضر في انتيكا في لاسبي مونطال فيزيك لا جي اس كا لي سوبيريور الرجاء نولا تسكو ساكيني اي كوتون سبور نولا في بارتو انت كويس ديبلاسي لا جي اس كا دي كونديسيون واعرنت توجور استاد ماليان ولا مي لونيك ديفاتي قلان ولا مكيد نخسر داير ستاد ماليا لي ديبلاسمون الكامرون لو ديبلاسمون النيجر لو ديبلاسمون لا زومبي كي تي كومبليكي مليح مليح مي توجور مكيتي دينا لافان توجور لا جي اس كا تريبوندي دو بريزون اي لو مومون نيغلاقان دونك يفو اتر بريزون ماشي ثوره ما تشابري مي اس لو جور دو ماتش ما ريسفال الاربيتر تسير تكونسونطري تسير داخل الماتشينك اي لاسبي مونطال فيزيك تعاونن باش تسير داخل الماتشينك ايفيدامون ان افيكتيف اكي عيوانز ما تلعب هذوكي مي ما فيزيكمون يتطف على لو ريتم ليفيكتيف لا جي اس كا سي ليكزامبل بارفي نورثني ديبي دو سيزون يدين دي ميغلا فيلود فيزيكمون لا جي اس وثلارا سيتي بيرمون ان بروبليم فيزيك مي ثوراس لي بريباراتور فيزيك سويغيني لا جي اس كا elle arrive quand même في ريتم نيمبورتو تلعب هذه الصورة ولا à 50 degrés c'est une équipe et les joueurs toujours te répondent ولا كونتر مقرايا مليح الانتونسيتي دونك نتراجعوا لو جور دو ماتش لو 10 لا جي اس 4 ريبوندي فيزيكمون et elle répondait surtout mentalement نزرب لا ريبوندين لان بغانا داون لا كوبا كي سي ان جروب سوليد مي فيزيكمون هاديرين اكوي لي دويل جو بونس سور لو دويل فيزيك لا جي اس 4 ساعه اون كارت تجهد مليح تلعب اي سكن ولي ليكيب كينا راجع امشي تلعب لا كومبو كونتر حسنيه اكادير ادن وغال فلاس قاعد نهضر ادن ديبري في داير لو ماتش كيني غير راجع كود حسنيه اكادير ودن دنوغال في لاكtualité évidemment في لا كونتينيتي نو رونديفو يا غيني لو بلوز امبورطون دوبي بلوس دو 20 ans يثر بحث الله جي اس كا اتوغال تلعب في فينال كوب توكاف دونك اذا الماتش كيني سي ان ماتش ثورا مشيتي دينا لافان سي وين رايا وين بيان دي جيري بيان لا بريسيون درت كاع لا فيديو جيم كي تسولي مكون وين امكي تسولي مكون وين الماتش كيني امكي تسولي مكون وين كي دنا في ليكيب نراجع في لاسبي فيزيك في لاسبي مونطال ديغانتيك كاينه وين دينا ثاني مير ثنون ان ميغار ثاج كما يبغى ربي ارثي من اللي سايتو